عدنان درجال استقالته جاهزة، بس ما معروف شو وقت يقدمها. زين راح تقول لي معقولة كل هذا النجاح وعدنان درجال يقدم استقالة؟ زين شنو السبب؟ تريد تعرف السبب؟ تابع الفيديو، سوي لنا explore. عدنان درجال وعد الجمهور العراقي انه راح يقلص عدد الاندية، اندية الدوري. شو يسويها؟ يسويها 16 فريق، بعد سنين راح يسويها 14. بس تفاجأ عدنان درجال برد بعض اعضاء الاتحاد العراقي انه ما يقبلون هيك. تدرون عدنان درجال ما وعد الجمهور لازم يوفي بوعده. زين تدرون اذا بقوا 20 فريق يعني ما راح يصير تطور بالدوري مالتنا، يعني ما راح، يعني هذا ياثر سلبا على المنتخب العراقي. إذا بقى 20 فريق يعني دورينا ما راح ينتج لاعبين، دورينا يبقى ضعيف. لذلك عدنان درجال هو واثنين من أعضائه قدمين استقالة حاليا، بس ما معلوم ايش وقت.